راكي حابة ديري طمينة سهلة وسريعة ما تخرجش كامل ليدام، يعني بالطريقة هذه ما تخرجش ليدام وتبقى طرية مدة طويلة. نبداو المقادير. بسم الله على بركة الله. عندي كاس غير ربع زبدة، حبيتي تستعملي زبدة حبيتي تستعملي المارغرين كيما تحبي. هاد العسيلة هاي ليك اللي كنت حضرتها لكم، شوفوا القوام تاعها ونحط لكم الرابط تاعها باش كامل تروحوا تعتمدوا عليها وديروا هاد الوصفه هذه. عندنا كاس تاع عسيله، مغرفه صغيره تاع مزهر، 2 مغارف حليب. هذيك الريحه تاع المزهر ما تجيش كامل قصحه، مغرفه صغيره تاع القهوه و2 مغارف تاع حليب بالمغرفه الكبيره. هادو هما اللي يخلولك الطمينه ديالك تقعد طريه مده طويله وما تيبسش وما تخرجش ليدام. ميكسي ديريهم مليح بالبغا ميكسور بالباتور، عفوا بالباتور، خلطيهم مليح بالباتور حتى يديروا الرغوه من الفوق. دوك راح نستعملوا غير الباتور. ديري كاس الاول هكذا، ديري كاس الاول. كاين سميد اللي يتشرب السوائل وكاين اللي ما يتشربش. هنا درت كاس ونص، خلطته مليح بالباتور هكذا كيما راكم تشوفوا فيه. ما استعملتش كامل الملعقه ولا الفوي ولا، لقيتها مازالها طريه. هاد القوام هذا ما تعتمديش عليه، راكم تشوفوا كيفاش راهي مازالها يعني يخص فيها. زدت لها خليتها ريحت قبل وبعد عاودت وليت ليها وزدت لها 4 كاس. سما المجموع كاس ممسوح كامل وكاس غير ربع تاع سميد محمص. حمصيه في المقلاة تكون ثقيله. انا هنا على بالي بلي كامل تعرفوا تحمصوا السميد المتوسط، ماشي هذاك الخشين وماشي هذاك الرقيق، كامل سميد متوسط. من بعد خلطيها مليح. شوفوا راني هنا ما بيد رحت ريحه البيستاش ووجدت اللوز، شوفوا لي دم لا يخرج. يعني هنا راح تحمر لك وجهك هالطمينه. كاين ديري طمينه ليدام تاعها كامل يعاود يخرج من الفوق، هنا هذه ما تخرجش كامل ليدام. ديري درت لها تزيين، ديري انتي تزيين كيما تحبي، الموجود عندك في الدار ديريه. تقدري ديري اي حاجه، ديري غير بالقرفه، ديري باللوز، ديري بكاوكاو اللي حبيتي ديريه. هنا استعملت البيستاش فليكوتي والوسط درت بهم ورده لوز ايفيلي، وبالقرفه ديريها بالموس وديري لها هاد الخطوط. يعني الموس دخليه قبل في الطمينه، من بعد عاودي ديريه في القرفه باش تقدري ديريه بهاد الخطوط. عطيت لكم يعني كفكره برك، وانتم ديروا الموجود عندكم وكيما تحبي. واش موجود عندك في الدار ديريه. هنا اللوز تاني درت به الوريقات هكذا. تزيين كما قلت لك ديري لي موجود عندك في الدار ديريه، المهم الذوق تاع الطمينه كيفاش يجيك. وهنا درت لها هذاك اللوز، من بعد درت لها ويعني كي تقولي الطمينه تقولي القرفه هذه باينه. هنا درت لها هذيك ديكور هذا بالقرفه كور. يعني هنا هذا الكور هي محبتي ليكم، اللي نتمنى لكم ان شاء الله كامل تجوزوا مولود مليح، وان شاء الله تكونوا كامل بصحه جيده. هاي ليك شوفوا كيفاش تجي، شوفوا كيفاش تجي معلكه وتجي طريه وتجي ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوا هالطريقه وتعجبكم.